Mesdames et messieurs, chers étudiants, chers stagiaires, chers élèves de deuxième année bac. Alors aujourd'hui, on va traiter les stratégies d'intégration. La séance précédente, on a traité la stratégie d'impartition. Et la stratégie d'impartition, il y a ce qu'on appelle le groupement. Alors, le groupement entre les entreprises s'effectue par un contrat. تيجمعوا بعضياتهم في واحد limite dans un intérêt dans une durée limitée pour établir un projet. وقلنا كاين la sous-traitance, كاين la franchise, كاين elle est soumise à un contrat. Mais la stratégie d'intégration là, ما فيهاش contrat, فيها fusion. يعني فيها التحام اندماج, فيها une fusion. ماشي contrat. En partition, c'est un contrat. Mais l'intégration, c'est une fusion. Alors, شنو هي الفيزيون؟ هو اندماج بين شركات اللي عندهم le même échelle de la production où la une supérieure elle absorbe l'autre. Donc soit تكون fusion soit تكون absorption. ملي تكون fusion يعني مثلا نقولوا absorption وحده تتصرف الاخرى الابسورب. Mais fusion عندهم le même échelle مثلا A plus B est égal à B. ولكن ملي تنديروا ملي تيندمجوا دوك لي ستاتيو جوريديك دوك لي زوطخ انتربريز ما تيبقاش تولي شركه واحده بيبقاو جوج شركات. مثلا البنك التجاري مع وفا بنك اندمجوا داروا التجاري وفا بنك. دونك هنا اون بارل دو الاستراتيجي دانتيغراسيون. مي استراتيجي دانتيغراسيون يقدر يكونوا جوج ديروا لا ميم اكتيفيتي مثلا التجاري ووفا بنك الميم اكتيفيتي اندمجوا تتسمى انتيغراسيون اوريزونتال. وكاين انتيغراسيون فيرتيكال وحدين تيديروا اكتيفيتي كومبليمونتير. مثلا المغرب تيليكوم شرات فيرما ديال لي فاش وشرات سوسيتي ديال الترونسبور وعاد هي تتصاوب الحليب اون ميم طون. يعني هادو هما شرات الفورنيسور والترونسبور وهي البرودكتور. ثاني هذه اللي هما سونتراليتير ماشي مغرب تيليكوم باسكو سونتراليت ليتير تتسمى هذه انتيغراسيون فيرتيكال. وحدين تيلتحموا عندهم دي زاكتيفيتي كومبليمونتير واحد تيكمل الاخر. دونك يقدر يكون لي زاكتيفيتي كومبليمونتير كما كاين في البي دي اف دابا دابروفيزيونمون باسكو يكونوا هما انايا كونطون كونتربريز برودكتريس تنشري شركات ديال اللي تتبيع ليا الماتيير بروميير او بيان انا كوم سوسيتي مثلا برودكتريس تنشري شركه ديال الترونسبور ولا تندير التحام مع شركه ديال الترونسبور باش تولي ديالي نوفر المصاريف ديالها باش نبقى نخلص لا بريستاسيون تولي عندي وهي كتوصل لي السلعه ديالي لي كليون ديالي. دونك تسموا هنايا انتيغراسيون اوريزونتال اللي هي وحدين عندهم الميم ستاد فيرتيكال واحد تيكمل الاخر. دابا ندوزو لي تيب دانتيغراسيون. كاين اول حاجه لي موداليتي دانتيغراسيون كاين لي فيزيون يعني واحد تندمج مع مع بي تعطيونا سي او بي تمشيو بحالهم تتسمى فيزيون. البي سي ام ولا تسمى تجاري مع وفا بنك عطاونا التجاري وفا بنك ما بقاتش البي سي ام وما بقاتش وفا بنك كلهم اتحدوا ولاو شركه واحده. ولكن بقات التجاري سميت التجاري وبقات سميت وفا بنك تتسمى ا بلس بي تعطيونا ا بي اللي هي السي. وكاين فيزيون ابسوربسيون. شنو هي الابسوربسيون؟ يعني واحد تيسرط الاخر. يعني كانت ا بي تعطينا ا بي تمشي بحالها لان الاخرى سرطات الاخرى الا ابسوربي يعني الا شرطاتها. نعطيكم ليكزامبل كانت اورانج وميديتال. دابا باقي تسمعوا ميديتال ما بقيتش تسمعوها لان اورانج الا ابسوربي ميديتال تتسمى لابسوربسيون. فيزيون ا بلس بي تعطيونا ا بي اما لابسوربسيون واحد تيسرط الاخر يعني لابسورب. دونك ا بي تعطينا ا ولا ا بلس دونك ا بي دونك بي ما بقاتش. وكاينه السيسيون هي التقسيم. شنو هي؟ تلقاو بي والسي شراو اون بارتي ديال ا و اون بارتي مثلا ا هي الشركه اللي غتتباع وبي جوج شركات ناض هاد بي شرات 50% ديال ا والسي 50% ديال ا. دوك ا ما بقاتش والراس ديالها مفرق ما بين بي والسي بحال شدينا من الشرق قسمناها على جوج تسمى السيسيون من السي بحال فصلناها على جوج النص مشى عند السي والنص مشى عند بي. دوك ديك ا ما بقاتش
Donc A, elle a disparu. Une partie مشات à B, une partie مشات à la A. Donc هنا l'intégration ماشي بحال l'impartition. L'impartition فيها غير partenariat. غير شراكات. اما الانتيغراسيون كيندماج واحد تندمج مع الاخر. مي تلقى مثلا في واحد لي غروبمون تسمى غروبمون دانتيغي ايكونوميك تلقى فيهم الفيزيون تلقى فيهم لامبارتيسيون والانتيغراسيون. مثلا جروب المدى جروب المدى اللي هو معروف في المغرب كان لونسيان اون من بعد سوسيتي ناسيونال دانفيستيسمون دابا سميتو المدى تلقاو فيه تجاري وفا بنك اللي دايره لا فيزيون دايره لانتيغراسيون و اون مون طون تجاري وفا بنك ثانيه مثلا دايره غروبمون مع من مع اسمنت تماره ودايره غروبمون مع مرجان. دونك هنايا داك او ميم طون هاد لونتربريز راه دايره لانتيغراسيون مع بعضياتهم وفا بنك والتجاره داروا لانتيغراسيون و او ميم طون داروا بارتناريا مع من مع شركات اخرين. دونك طبقوا حتى لامبارتيسيون يعني لامبارتيسيون ماشي ضد ديال الانتيغراسيون راه واحد يقدر يكمل الاخر. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا الفرق بين l'intégration ou l'impartition. Maintenant, on va passer les avantages ou les inconvénients. Donc l'avantage de l'intégration, premièrement, تعرفوا le cycle de vie ديال البرودوي ديالنا وتميتريزو ملي تنجيبوا الماتيير بروميير كاع لو سيكل ديال الاكسبلوطاسيون تنفهموه سيرتو بين لونتربريز اندستريال. ملي تنديروا لانتيغراسيون تنشري الماتيير بروميير تكون الفورنيسور ديالي وترونسبور افيك لو كيجو ليفر يكون ديالي نهضروا على لو سيكل دو برودكسيون. Donc, كل ما تندمجنا donc تنجيبوا l'expérience ديالنا plus l'expérience d'une entreprise. Ça peut avoir l'amélioration de la rentabilité ou تعطيو un nouveau sang les entreprises. عاوتاني ملي تنشريو مثلا لي فورنيسور راه تنبلوكيو ما تبقاش عندنا المشكله ديال الفورنيسور يفرض علينا اي ثمن كما بغا حيت حنا اون ميم طون الفورنيسور والبرودكتور وكل شركه ترونسبور يعني يكون عندنا حتى الديستريبيتور حتى هو ديالنا دونك تنميتريزي لي كو دونك يكون عندنا واحد الكونترول على السيركوي على الاكسبلوطاسيون ديالنا. دونك وملي باغ اكزومبل ملي تكون عندي انا دي بنك وانا شاري بزاف لي بنك ملي تنكون شاري بزاف لي بنك راه انايا بيان تنقص من لا كونكورونس صافي تنقص منها كاريمون ما تبقاش عندي كاع لا كونكورونس لان انايا شاري لي كونكورون دونك وليت انا المونوبول في المارشي بيان سور نقدر نشريهم كاملين. دابا ندوزو لي زانكونفينيون هاد باش ندير انا هاد الفيزيون شنو خاصني فلوس صحيحه خاصني دي زارجون كولوسال خاص دي كابيتال امبورطون شكون عندي اون رونتابيليتي كبيره لان باش نشري اون انتربريز اخرى الكابيتال ديالها وراس المال ديالها لي زاكسيون سو سون دي مونطون كبار. دونك و بارمي لي زانكونفينيون لا درنا هادو جمعنا وهاد الشيء نوليو حنا مونوبول. دونك لكننا مونوبول دونك نقدر نفرض الاثمنه اللي بغينا لا فرضنا نفرضوا الاثمنه اللي بغينا سافا نويغ سيغ كي سيغ لي كليون حيت ما بقاتش لا كونكورونس تكون كونكورونس تتكون ما تكون لا كونكورونس تيكون لو بري تيهبطو وعاد اون بليس دو سا ملي تنتيغراو تنعاودوا الاورغانيغرام كامل ونغيورغانيز داك الاورغانيغرام. دونك ملي تنقول له ستركتوراسيون تنجيبوا اي شركه بلي كونفلي ديالها بالمصائب ديالها تنجيبوها تدير معاها فيزيون دونك سافا بو كوتي دي بروبليم بزاف لي بروبليم. دونك هنايا اترافير هاد لا فيديو on a pu partager les informations sur la stratégie d'intégration. تتمنى تكون استفدتوا من هذه الحصه ونتلاقاو حصه قادمه مع استراتيجيه d'internalisation. Passez une excellente soirée.